هذا ماشي message ديالي انا بوحدي، message ديال الدراوش وديال الناس اللي خلاو، مع احتراماتي المحزوقين، الناس الفقراء والمحتاجين، الطبقة الشغيله والطبقة الكادحه. كنهضر عليها لانه الناس كتوقفني دائما وكتكلم معايا وكتقول لي فين وصل هذا الغلاء ديال الاسعار؟ عيب وعار يا حكومه. الناس دارت فيكم الثقة وتمنات فيكم الخير، واليوم وصل اللحم ل 100 درهم، وماشي في المعاريف وماشي في بولفار دانفا وماشي في السيال، بل في المدينة القديمه، يعني في الاحياء الشعبيه. من غادي يوصل الكيلو ديال اللحم 100 درهم؟ كنقول للحكومه، ماشي غنقول لك المخطط الاخضر، وفين هي الفلاحة وفين هي المواشي وفين هي الابقار وفين هو البيض اللي ولا تقريبا درهم ونص؟